خير. اليوم راح نعلم طلاب قريب ان شاء الله. لا كل يقعدون حتى نرتاح من عندهم. حاليا جماعة الأمن الوطني موجودين يم هاي السيارة مالتهم. هذا يسوي الزيارات الجاب علينا هو مسؤولين عليها. ها؟ لا، خابر الحسابات، خابر الحسابات مال التربية، خابره من يمي. قال هو يبي. هذا الشيء عليه اليوم. لا مو هذا. هذا هو. والله مو هو. ذاك عنده هوية مال جامعة مال هندسة. هو يقول انا متخرج. مو متخرج هذا. اعطيني الشيخ. كيو. هسه ارجع اخابره اقول له انت وين؟